يا صباح الفل. ازيكم عاملين ايه؟ انا نسمة، مصرية مقيمة في ألمانيا. عندي هواية بحب اعمل التورتات المجسمة. ناس كتير لما بيشوفوا التورتات اللي انا بعملها، سواء اصحاب اولادي او اصحابي او في اي اعياد ميلاد من اعياد ميلاد اولادي، بيسألوني ازاي بتعملي التورتات الحلوة دي، احنا نفسنا نعمل زيها. طيب ما تعلمينا، محتاجين نعرف ازاي نعملها. فانا قررت اعمل قناة على اليوتيوب، آم، اوريكم فيها ازاي بعمل التورتات دي بطريقة مبسطة، بحيث ان انتوا تقدروا تعملوها لأولادكم في أعياد ميلادهم. بيبقى إحساس جميل جدا جدا إن أولادك يبقوا فخورين بيكي كده في العيد ميلاد، ويقعدوا يقولوا لأصحابهم مامتي هي اللي عملت التورتاية دي، مامتي بتعمل أحلى تورتة. إحساس جميل جدا، لو جربتيها تدمني. فإن شاء الله تقدري تعمليها. وانا محتاجة اوضح حاجة مهمة، انا مش بروفي خالص، انا ما خدتش اي كورسات في الموضوع كله هواية وعشق. انا عندي عشق ان انا اعمل التورتة مجسمة اكتر من اني اعملها مدورة وفوقيها الفيجور، او ان يبقى فوقيها يعني المجسمات. بتبسط اكتر لما اعملها كده، واولادي كمان بيتبسطوا اكتر. فالعشق بيزيد كل مرة بعمل تورتاية جديدة، وكل مرة بعمل تورتاية بتعلم منها حاجة جديدة. فاحنا هنتعلم مع بعض، وهنتعلم من الأخطاء كمان اللي أنا وقعت فيها. ف تابعوا معايا القناة، اعملوا سبسكرايب لو عايزين تعرفوا كل جديد أو كل تورتاية جديدة. وقولوا لي رأيكم في الكومنتات، وإن شاء الله تستفيدوا من القناة. باي باي.